بسم الله الرحمن الرحيم. هذا هاتف اس 5230 سامسونج. الحقيقة طريقة فتحه موجود بكثرة في الانترنت. انتم كما ترون لقد فتح وهو جد حساس، ليس كغيره من الهواتف الأخرى. ربما لتكن حذرا الخوف من أن تنقطع بعض الفلاتات، وخاصة أن هذا الهاتف كما ترون قد قطعت فيلة هنا، وهي لبعض المفاتيح، والهاتف أتى هكذا. ولكن المشكلة التي كانت فيه وهو أن هذه الشاشة، شاشة الضغط أو التكتيل، كانت غير ملتصقة جيدا، ويظهر ربما أنها غيرت. ولكن في بعض الأحيان الذين يصلحون هذه الهواتف لا يتقنون العمل جيدا، فيضعون هذا التكتيل يضعونه في مكانه بدون لساق جيد، يعتمدون على اللساق القديم، ومع مدة تجد التكتيل قد أزيل من مكانه. والطريقة المثلى لإرجاعه هو وضع لساق الورق الذي يلتصق على جهتين. ولإصلاح هذه المشكلة يجب أن يكون لدينا هذا اللساق، وهو مختلف الأحجام، ولكن الذي لدي الآن هو في سمك أظنه 5 مليمترات، ولكن قد يفي بالغرض، إلا أنه يجب قطعه بهذا المقص، ثم وضع اللساق في المكان الذي يجب أن يلصق. هنا نختار جهتين فقط، هذه الجهة وهذه الجهة، أظن أنها تكفي، لكون الجهتين الجانبيتين صغيرتين جدا. هذا حل بسيط. المهم يجب قطع هذا على نصفين لوضعه في الجهة السفلى هنا لكونه صغير. مثلا هكذا، نختار الحجم المناسب، هكذا، ثم أخذه ولصقه هنا. كما ترون نأخذ الجزء الثاني.
ممكن نأخذ يظن يكفي هذا. نقسمه 2. هذه قد تسد. ثم نضع هذا هنا فوق 2 الأبيضين. نستعين رأيتم ثم نزيل الغطاء الأبيض. وإياكم أن تغلقوا فتحة فلاتة تاكتيل الموجودة هنا. الآن نضع هذا التاكتيل ثم نضغط جيدا في هذه الجهة وهذه الجهة. رأيتم هذه العملية بكل بساطة. إذن يظهر أنها التصقت جيدا. جيد. يعني نحتاج إلى اللصاق وهذا لتسهيل المأمورية. أما قضية جمعه فكذلك هو موجود في الإنترنت. بعد أن ركبنا بعض أجزاء الهاتف كما ترون، هناك نصيحة لابد أن أشير إليها، وهو أنه قبل أن تركب الهاتف كاملا يجب عليك أن تجربه، لأنه في بعض الأحيان نقوم بتركيبه كاملا ولكن تظهر بعض المشكلات في سوء التركيب مثلا. ولتجاوز هذا الإشكال يجب تجريب الهاتف. ثم كما ترون سننتظر الرثام يشتغل.
يظهر أن الهاتف يشتغل كما ترون. إذن الهاتف يشتغل والكاميرا أمامكم تشتغل. إذن الآن نركب ونحن يعني ليس لدينا أي إشكال.